السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعضاء ومشاهدي قناة محترف في الإكسل. حلقة النهاردة إن شاء الله هنتعلم مع بعض كيفية كتابة الرموز المستخدمة في المعادلات بناء على طلب أحد الأصدقاء. أنا دلوقتي معايا اللوحة عربي وعاوز أكتب رموز. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. لو عاوز أعمل علامة الأكبر من شيفت وحرف الدال، لو عاوز أعمل علامة الأصغر من شيفت وحرف الجيم، لو عاوز أعمل علامة اليساوي موجودة، لو عاوز أعمل الأقواس أضغط شيفت ورقم الزيرو، ولو عاوز أعمل القوس التاني شيفت ورقم التسعة. لو عاوز أستخدم علامة الضرب اللي موجودة أضغط شيفت وعلامة أو رقم 8 هيدينا علامة اليساوي. هنا مجموعة من الرموز عشان نستخدمها نضغط شيفت مع الرقم اللي هنا هيدينا الرمز اللي موجود في الأعلى. لما نضغط شيفت هتلاقي الأرقام ظهرت في لوحة المفاتيح كذلك اللي هي في اللابتوب. لما نضغط شيفت والرقم دون هتدينا الرمز دون، لأن في بعض اللوح المفاتيح ما فيهاش الرموز دي. دلوقتي لو احنا معانا اللوحة إنجليزي وعاوزين نكتب علامة الأكبر من والأصغر من، تمام، هنا هضغط شيفت وعلامة الأكبر من، كذلك هنا شيفت وعلامة الأصغر من. أتمنى تكون الفكرة وصلت لحضراتكم، وإن شاء الله استنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.